مباشر، وحلب كلها هلا عم تشوفكم وفرحانه بفرحنا. ايش بنقول لهم هلا لكل السوريين، لكل الحلبيين، وانت رئيس الجالية السورية بمصر والناس بتحبك هون لانه عامل هذا الجو. انا شعرت انه فعلا انا كاني بحلب، ونحن من يوم يومنا مصر وسوريا اخوه مع بعضنا البعض. اول شيء اليوم الف الف مبروك لاخوي وحبيبي ابو صهيب اشرف، بسام اشرف، بقول له مبروك لعرس ابنه صهيب اللي هو بعتبره ابني كمان وحبيبي. ويا رب الفرحة تضل بسوريا وترجع لسوريا اكثر من الاول، بلدنا ترجع اقوى ما كان باذن الله بفضل شعبها حبيبها اللي بنحبها بنفوز تراب بلدنا. الله يبارك يا رب بكل اهل سوريا يا رب. اكيد نحن مثل ما متابعين، وهي انا مع الحبايب هون. الله يديم يا رب هذا الفرح، وان شاء الله يا رب الفرح لسوريا والسوريين هيك يرجع ان شاء الله يا رب، ان شاء الله يا رب. نحن هلا بس مباشر مع فؤاد اسمرلي اشرف. طبعا ثواني رح انقل لعندك اخي ابو صهيب. تفضل. الله يسعد مساكم يا اهل سوريا، اهل حلب، اهلي وفناني وحبايبي، الله يخلينا اياكم. وانا بتشكر اخي وصديق عمري حياتي 35 عام بس اسمه الي بدعوته الجميلة، والله يخلينا اولاده وفرحنا باولاده فوق راسنا واحلى ابو شيخ الشباب، ويخلينا عائلتنا في سوريا كلها. وشكرا. اكيد نحن مثل ما السلام عليكم. أنا صورت لكم الأجواء هي صباحية الدكتور صهيب ابن بسام أشرم، وكان هذا باسم سماقية أكبر شبيح، أكبر شبيح ومساند للأسد. موجودين كان، يعني ما صورته كلياته، موجودين الأزمرلي، موجودين بشير عز الدين عقاد، موجودين طلال عطار، موجودين، يعني والله العظيم للأسف نحن ما بنحسد حدا على مصاري، ما بنحسد حدا على أي شيء، بس بنحسد اللي عم بذل الشعب السوري. يعني الشعب السوري ريحة الموت طلعت بسوريا كلها، وهدول نازلين البزخ ونازلين البهورة. حطوا انتو اليوتيوب حفلة الدكتور صهيب أشرم، وحطوا صباحيته اللي سواها قال على حسابه هذا باسم سماقية. وفي امور كتير انا بدي اكشف لكم اياها عن تجار حلب، تجار حلب اللي مساندين الاسد، اللي ما اللي اللي, اللي ما حدا بدي يسامحهم، ما راح حدا يسامحهم. لك والله الاسد رح يسقط، والله على ما اقول شهيد، الاسد بدي يسقط. وهدول في مزبلة، في مزبلة التاريخ، والله في مزبلة التاريخ، الا اذا واحد رجع لربه. اذا رجع لربه. انا حكى معي على ال live الدكتور صهيب، وانا بتمنى منه، بتمنى منه انه يطلع معي على ال guest اليوم المساء، وانا بتناقش معه بالعقل، بالعقل بتناقش معه. نحن ما بنحسد حدا على مصراته، ان شاء الله الله يكون معهم مال قارون. انا بزعل اللي بذل الشعب السوري. نحن الشعب السوري ما بنزل. والسلام. وباخر الفيديو انا متعود اني ابزق على حزب البعث وحافظ اسد وبشار الاسد وكل شيء واحد شبيح نبيح. انا هذا بشير عز الدين عقاد هذا بعرفه، اقسم بالله انا بعت له محل باب الحديد، محل سداج. اتفه واسقط من هيك ناس وهيك بشر، لا والله ما رأت عيني. قبل ما تقوم الثورة هن مستهزئين بالفقراء، والله على ما اقول شهيد. والسلام عليكم. وهي بزقه على حزب البعث وحافظ اسد وبشار الاسد وكل شيء واحد شبيح نبيح ذل الشعب السوري.